ايه ده بقى؟ بيعمل كده ليه بالازازه المتلجه دي؟ اقوى مسكن للمفاصل، وجع الكعب والقدم والام الرجل والنقرس والشوكه العظميه، كل ده بالحركه دي بس؟ سبحان الله والله. حلوه، هتنفع ناس كتير قوي. ماشي، ده بتعلق الجاكيت. اه الجاكيت طويل. تمام، هنعمل ايه بقى؟ تمام. يا بت اللعيبه، حاطط السوسته في الشماعه. جامده الحركه دي، رايقه. ماشي. اكتر من 15 سنه بستخدم المبشره غلط. فايده فتحه المبشره كده بتبشر غلط. ابهريني. ها؟ وبعد. ايه ده؟ يا بت اللذينه، اقسم بالله حركه جامده، اول مره اعرفها. اه دي بتطوي الفوطه. ماشي. هي تاني حته لتحت. ماشي. اه ماشي، هتكورها، ما هي كده ممكن تقع برضو يعني، هتتفك. اه يا بت اللذينه، جامده، عمرها ما تتفك كده. ده ايه ده؟ ماشي. تقطع العيش؟ مش بيتقطع كده، امال ازاي حضرتك؟ بيتفتح ازاي؟ من النص؟ ده ليه؟ اوه، كده مفيش حاجه هتقع منه. جامده والله، يا ريتني عرفت دي زمان. الابره، اه ماشي، الابره والخيط ده حوار. مش عارفه اتدخل الخيط. حطيته في الصابونه. اه الخيط بقى ناشف لما اتعمل بالصابونه ودخل بسهوله. اقسم بالله جامده، امي هتفرح بيها قوي دي. ده بيفتح برطمان. مش عارف يفتحه. ايوه ازاي بقى؟ بس كده نضغط يتفتح؟ لا ده الحركه دي مينفعش البنات يعرفوها خالص، ده كده مهمه الرجاله الرسميه هتنتهي. هنستعرض قوتنا ازاي بعد كده؟